ودلوقتي اخرتها بنقطع الخشب ابو المنشور. خدي الهام. قطع يا ابني، قطع يا ابني، قطع. ايوه الاصرار خير وسيله. ايوه يا عيني يا طه، ماسك راس الجدي. يا عيني يا محمود بيولد البقره. انا لسه مش هذا كل ده تتقطع ولا تتكسر ولا ايه ده يا عم؟ لحد بكره بقى تتقطع مني يا عم، ده انت لو ماسكه هتتقطع وهي ما تتقطعش. اوعى يا جدعان انتوا ماسكين فيها كده ليه؟ ده عزب بس ليه؟ وجبت لهم بيضة. بيضة؟ بس افتح لمبه. افتح افتح ايه؟ ايوه انت بتفتحوا ال العجل اللي اتذبح؟ اصبر بقى على قلبي. يا يا اوعى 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 يا محمد يا محمد انت بتصلي يا محمود؟ وقد قام الدخان بعرش ابونا جميعا بعصر الرهبان. ايه يا عم ده يا عم؟ انا ما شفتش خشمه بالغباء ده ولا شفتش حد بالزكام بتاعه ده. نلف على الشجر انت عملتها كده. ايه انا معاك اهو. ايه بتعمل ايه بره؟ نادي اميره، نادي اميره يا اميره.